سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جيتكم اليوم فيديو جديد البنات، نقدم لكم فيه robe de soirée ولا فساتين سهره. نتمنى البنات الفيديو و les modèles تاع نهار اليوم يعجبكم. نخليكم البنات مع الفيديو، مشاهده ممتعة. عندنا البنات الموديل الاول كيف واو، هذه المهم هذه la qualité تاع القماش شابه البنات. واو والله يا البنات هذه الربعه من قلت نقول عليها شابه، عاونيني شابه حياتني. هذه جاية في ال blanc دايرها هذاك دوك الشراشب، جاية col bâton. واو هذه الربعه البنات هي بالفيرو من الفوق ومن تحت بما جاية en forme بزاف شابه البنات. قولوا لي نتوما راه الموديل اللي عجبكم، راهي la robe اللي عجبتكم. هذه البنات شابه. هذه la couleur شابه البنات. هذه شابه، ال design نتاعها البنات شباب. قولوا لي رايكم نتوما. هذه جاية في الروج، عجبتني هذه خير من اللي فاتت علينا. هكذا البنات الفيديو تاع نهار اليوم كمل، نتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم البنات ما تنساوش تابونيو في la chaîne وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كم جديد، وديروا لي les j'aime باش تشجعوني، وتشاركوا الفيديو ومع صحاباتكم مع حباباتكم. نخليكم البنات في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.